السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا محمود علي وهنا أكاديمية سمارت كير. إن شاء الله النهارده هيبقى أول فيديو من الأكاديمية قبل الافتتاح إن شاء الله يوم 4/2. الفيديو بتاع النهارده إحنا هنتكلم عن مكوة T36 جاية لنا من باشمهندس غفران من شركة MTC. بصراحة إحنا هنكون من أوائل الناس اللي بتعرض المكوة دي، والباشمهندس غفران بصراحه يعني المكوه هو كلمني امبارح والمكوه جت النهارده الصبح، ما شاء الله يعني سرعه فعلا في الارسال يعني. وام تي سي بيقدموا خدمات دورات وبيقدموا خدمات تولز احترافيه. في موجود عندهم GPC وعندهم كذا بند من بنود التولز الاحترافيه. فاحنا مع بعض اهو هنجرب المكوه. ده الكابل بتاعها المايكرو. السن يا جماعه مختلف عن التي 26. التي 26 موجود عندي. نطلع دلوقتي السن ونفرق ما بينه وما بين التاني. فعلا دراع المكوى مختلف كليا، يعني ممكن نخلع دراع المكوى لحظه واحده. اخلع دراع المكوى تي 26. ده الفرق ما بين الاتنين. لو بصينا الفرق هنخلع السن من هنا، نحاول نبص على الفرق في السنون. في فرق كبير في السنون زي ما شفنا كده. السنون تمام، فرق شاسع جدا، شاسع مع ان انا بحب المتني، الا ان فعلا في فرق في السن خالص ما شاء الله لو الناس ملاحظة. تمام. طيب هنركب السن ونخلي الموضوع جاهز. انا لغايه دلوقتي ما اعرفش اسعار السنون كام، بس متواصل مع الباشمهندس غفران ان شاء الله ونعرف السنون كام. الباشمهندس غفران من اوائل الناس اللي دخلوا المكوى مصر يعني. ماشي. ده الحامل بتاعها، ستاند شكله محترم شويه بمقارنه بالستاند بتاع التي 26. الموضوع كله بالنسبه لي متوقف على سعر السن. اقدر اقول لكم سعر السن بالنسبه لي هو اللي يخليني احدد هل انا هشتري ولا مش هشتري. كتالوج محترم ان شاء الله. اي حد محتاج المكوى يتواصل معايا او يتواصل مع شركه MTC، وان شاء الله هجيب لكم السعر النهارده وهيكون موجود في البوست باذن الله. نبص على الشكل. ما شاء الله شكل جامد جدا. ممكن برضه نجيب تي 26 ونحاول نقارن الشكل. دي تي 26 ودي تانية. الشكل فعلا هنا تحسه شوية حاجة محترمة ما شاء الله. هنركب الدراع. يركب كده. في مكان للسنون طبعا ده يختلف عن التي 26. احنا حطينا هنا تي 26 معاهم فيها مشكلة شوية. موضوع السنون نفسها او اماكن اللي بيتعمل فيها السن مش متاح. يعني ان انا مثلا احط السن علشان اخلع ده مش متاح. اركب السن تاني لان كنت خلعته بصراحه قلقت عليه. في اي محتويات في الكرتونه؟ مفيش اي محتويات، بس اللي اقدر الاحظه هنا بصراحه مهتمين جدا بحفظ الحاجه، يعني مهتمين جدا بحفظها. انا اصلا شايف ان شركه سايمون دي شركه من الشركات اللي فعلا داخله المجال التولز بطريقه نقدر نقول خرافيه شويه، طريقه جميله يعني.
التي 26 والتي 36 ونحاول نفرق ما بين الاثنين ونشوف الفرق هيوصل لغايه فين. تمام. دلوقتي انا ركبت الاثنين تي 36 والتي 26 حاليا. بالنسبه للشكل طبعا ما شاء الله السجن التي 36 جميله جدا. هنجرب الاثنين ونشوف انهي اكتر وبعدين نقول المميزات وبعدين نقول العيوب. طبعا التركيز معانا هيبقى على الشاشه فوق. اتاكد ان الشاشه واضحه. هنظبط عندي دي 300. تمام. هنا ادوس كمان شانل واحد هطلع بيها برضه 300. انسرت الشانل. تمام كده شانل واحد 300 وهنا 300. انا هنا هجرب التي 36. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله سخنت. لاحظنا ما شاء الله بالنسبة للسرعة ما شاء الله. نشوف التي 26 1 2 3 بتسخن برضه سرعة كويسة، بس في نفس الوقت نقدر نقول إن السرعة الأفضل بالنسبة للإيه؟ بالنسبة للتي 36. ده جميلة. السن اللي بستخدمه هنا سن GBC أصلي، يعني تقدر تقول إن هي كويسة بالنسبة ل 300. نجرب شانل تاني ننزل درجة الحرارة ل 250. شوف الأداء هيبقى عامل ازاي. تمام ننزل ل 250. شوف الأداء هيبقى عامل ازاي. بصراحة ماسكة المكوى تي 36 انت متمكن جدا من تسخن بسرعة جدا، سهل عليك كتير. طلع حجمه ان شاء الله. نجربه. امسك تسخن في 3 ثواني، لو ثانيتين تقدر. نقدر نقول ان الاداء متقارب، الفرق بس في السرعة. وحاليا هنعرف في الجامبر بقى انهي فيهم اداء احسن. هستخدم ال 300 في الجامبر. تمام. طبعا انا بالنسبه لي بستعمل التي اس 1200 كهارد ورك، ولازم نبقى عارفين ان سواء دي او دي الاثنين مش هارد ورك، يعني الاثنين تقدر تستعملهم في المايكرو جامبر بس. الثانيه من اقوى المميزات بالنسبه للتي اس 1200 تقدر تستعملها في اي حاجه. حاليا هنبدا
عايز اقول لكم ما شاء الله تسخن بطريقه رهيبه يعني. ما شاء الله ما شاء الله. ده راس الجمبر. تاني بنأكد المكاوي دي افضل شيء ليها انك تستعملها مايكرو جامبر. طيب افرض عايز استعمل، يبقى تي 26 تقدر تستعملها بالسن المشطوف. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ان شاء الله. طبعا اهم حاجه دايما يا جماعه بعد الشغل بتاعنا لازم نقدر نقول يعني ما شاء الله بجد يعني ما شاء الله. طيب خلي بالكم انا شغال على 300، يعني اللي انا عايز اوضحه هنا ان انا شغال على 300. هستعمل المكوه الثانيه. نشيل خالص. طبعا لو لاحظتوا السمك مهم جدا برضه. السمك رفيع، السمك بالنسبه لهنا ارفع من هنا. ابدا الحم من جديد علشان ما نظلمش واحده فيهم. هنمسح تاني بالتي اس 1200 كده. انا مسحت اهو واديتها شويه سوق يعني. ماشي. هخش تاني بفلاكس. سنة الجسد. أنا كده بجرب المكوى تي 26. جميل أداء برضه. طبعا الميزة بس إن هي رفيع، إن أنت ممكن تبقى في أماكن تانية أضيق من كده، مثلا زي المواصلات مثلا. برضه أنت تقدر تقول ما شاء الله أداء رائع. بس الفرق ما بين دي وما بين دي إن التانية فعلا هتبقى مثلا معاك في سكرو دامج أدائها أقوى بكتير. إن شاء الله نقدر نقول أداء الاتنين كويس. من ضمن العيوب اللي قابلتها في التي 26 واظن ان هي مش هتكون موجوده هنا، ان انت لو ضغطت على السن هنا السن بيفصل. في طبعا مور اوبشن هنا موجوده. انا بالنسبه لي هحاول اكتشفها وان شاء الله نعملها في فيديو تاني. بس يعني كرأيي ما شاء الله عليها. بس هنأكد تاني المكوه دي مايكرو جامبر، ما نقدرش ان احنا نستعملها هارد ورك، بس تقدر تسهل على نفسك وعلى الناس اللي شغاله معاك انه يعمل مايكرو جامبر بسهوله، وتقدر تحافظ على بوردة العميل نفسها من خلال استخدام احد المكوتين دول او اي مكوه تانيه. لو انت مثلا حابب تجيب جي بي سي مثلا، حابب حاجه عمرها الافتراضي طويل جدا، فالجي بي سي طبعا هتبقى شيء كويس جدا. لكن لو استخدامك قليل مثلا في المايكرو جامبر، انصح بواحده من الاثنين دول. ان شاء الله هنحاول نجيب السعر بتاع دي. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، وان شاء الله باذن الله هجيب لكم التفاصيل الجديده بالنسبه للسيستم اللي موجود على المكوى والاعدادات بتاعته. شكرا لكم ونتقابل على خير ان شاء الله.